في منتصف السبعينيات امرأة يابانية في قلب الخرطوم أمسكت بطنها وارتفع صراخها من شدة الألم. لم تكن امرأة عادية، إنها زوجة السفير الياباني في السودان وابنة إمبراطور اليابان نفسه. ارتبك السفير فاتصل بالخارجية، وجهوه إلى مستشفى بحري، لكن الوقت كان يجري أسرع من أمله، فاندفع بزوجته إلى أقرب مشفى. هنالك صعق، جدران متآكلة، أرض مثقبة، ورائحة خانقة. رجا السفير الطبيب المناوب قائلا: رجاء، مسكن فقط حتى أستطيع نقلها خارج السودان. لكن الطبيب الشاب زكي الدين أحمد حسين نظر إليه بهدوء وثبات وقال: أمامها ساعتان فقط، إما جراحة أو موت. وقع الكلام كالصاعقة. التفت السفير إلى زوجته المرتجفة، سألها: ماذا تريدين؟ قالت بشجاعة: أجري العملية هنا. دخلت غرفة العمليات. أدوات بسيطة، معدات متواضعة، لكن يد الطبيب كانت واثقة وقلبه ممتلئ بالإيمان. السفير ينتظر في الخارج، أعد نفسه لخبر الوفاة، وفجأة انفتح الباب. خرجت زوجته تمشي، حية باسمة، طار بها إلى اليابان، ومن المطار مباشرة إلى أضخم مستشفى في البلاد. فحصها الأطباء بدقة، وبعد ساعات سألوه بدهشة: أين أجريت هذه العملية؟ ومن الطبيب؟ قال مترددا: في بلد بعيد بأفريقيا اسمه السودان، أجراها طبيب اسمه زكي الدين أحمد. قالوا مندهشين: هذا طبيب معجزة، لا بد أن نعرفه. ووصلت الدعوة، لكن من القصر الإمبراطوري نفسه. الإمبراطور شخصيا أراد لقاءه، سأله: ما أمنيتك؟ اطلب أي شيء. لكن زكي الدين لم يطلب مالا ولا منصبا ولا سفرا. قال بهدوء: أطلب مستشفى حديثا للسودان. وهكذا ولد مستشفى ابن سينا في الخرطوم، بأجهزة متطورة تجدد كل عام هدية لشعب كامل، بفضل صدق رجل واحد. سنوات مضت، ورحل الدكتور زكي الدين أحمد حسين في صمت، لا موكب ولا ضجيج ولا وداع يليق. رحل كما عاش، كبيرا متواضعا نقيا. لم يطلب يوما لنفسه، فكان أكبر من ذاته. نكتبها وفاء لرجل عظيم لم يلتفت يوما إلى مصلحته الشخصية، بل ارتفع بفكره وقلبه فوق ذاته، فعاش للوطن وطبه وأمانته. لقد كان أكبر من حدود شخصه، واسعا بقدر اتساع إنسانيته وحبه للسودان. علقوا بالرحمك الله على هذا البروفيسور العظيم، لنجعل ذكراها حية بيننا.